سلام. اليوم جبت لكم ليموفين اللي كيعشقوهم الصغار والكبار. المهم كما كتشوفوا معايا هنا خديت واحد الكاس ديال الخلاط الكهربائي، غنضيف فيه 2 البيضات بحراره درجه المطبخ. غادي نضيف عليه كاس ديال السكر، سكر سنيده. هنا غادي نضيف واحد الكاس ديال الزيت نفس العبار، كاس ديال الزيت. من بعد غادي نضيف واحد كاس ديال الحليب اللي ضفت ليه واحد المعلقه ديال الخل كبيره. الخل كيعطينا واحد الطراوه وكيعطينا واحد تيجينا اللي كيك ولا ليموفين كيجيونا خفاف. هنا غادي نضيف واحد الكاس ديال الياغورت، انا كان عندي ناتشو، تقدري ديري بالفاني او اي نكهه كتعشقي. المهم انايا قديتها باللي عندي. المهم كما كتشوفوا كنضيف كلشي هنا في الخلاط الكهربائي باش نحصلوا على نتيجه رائعه. ملي كيتخفق علينا كلشي كتنسجم العناصر بعضياتها مزيان. ممكن ما كتشوفوا هنا غادي نخليه تضرب ليا مزيان باش نحصل على النتيجه المرغوب فيها. هنا غادي ناخذ واحد البول ديالي، غادي نشد، غادي نكب فيه الخليط بحال هكا. هنايا كما كتشوفوا راه تيجي هذاك الخليط صافي بحال كيبيض، كيتخدم داك البيض مزيان. هنا كما كتشوفوا هنايا خديت شي 300 غرام ديال الدقيق، حيت الدقيق هنايا في ليموفين تتكون العجينه عاقده شويه على الكيك، تتكون ثقيله. هنايا كنبقى نضيف بشويه بشويه وانا كنغربل باش يعطينا نتيجه زوينه. هنا كما كتشوفوا انا كنضيف الدقيق وكنحرك، كنضيف الدقيق وكنحرك وانا كنشوف واش الخليط هو هذاك ولا مازال خاصني نزيدو. المهم انا هنا غنكمل 300 غرام ديال الدقيق اللي عبرت، 300 او 300 وشي حاجه. المهم حيت مع الميزان بعض المرات كيزيدك شويه، بعض المرات هذا. المهم ما تكون شي 300. المهم العجينه تكون شويه ثقيله. المهم نتوما كما كتشوفوا انا كنكمل الدقيق ديالي وغتشوفوا العجينه كي خاصها تكون. المهم انا كنستمر على هذه النتيجه حتى كنكمل الدقيق ديالي كامل. هنايا خديت ساشيه ونص ديال بيكين باودر او خميره الحلويات. هنايا انا عندي ساشيه ديال 11 غرام، درت ساشيه ونص. نتوما غديروا 16 غرام، يعني 2 ساشيه ديال 8. المهم كما كتشوفوا انا كنخلط هكا الخليط. من بعد غادي غنقسمو النص، غادي نكهو بقشور تاع البرتقال او الليمون، والنص الاخر غادي نزيد ليه بودر كاكاو. هانتوما كما كتشوفوا التكستور ديال لاباري تكون عاقده، ما تكونش يعني مرخوفه او جاريه. هانتي كتشوفوا هنا غادي نضيف قشور ديال الرمان، قشور ديال الليمون، تانا عفوا قشور تاع الرمان، قشور تاع الليمون. وانا كنخلط حتى كيدخلوا ليا دوك العناصر، كنحس بديك لاباري تنسمات لي بدوك قشور تاع الليمون. هيا غنخليها هنايا جانبا. من بعد غادي ندوز الخليط الثاني، غادي نضيف ليه بودر كاكاو اللي غادي نضيف تقريبا شي 2 معالق بحال هكا كبار. يعني البودر كاكاو يكون نوعيه جيده، ما يكونش هذاك الكحل. داك الكحل كيجيب لنا غير اللي كيك كحل وما تكونش فيه المذاق. هذا يعني خذوا الكاكاو نوعيه جيده. المهم كما كتشوفوا هنايا انا راه درت 2 معالق كبار، غير المعلقه كتبان لكم صغيره، هما 2 معالق كبار. المهم غنبقى نخلط بحال هكا الخليط حتى ينسجم ليا هذاك الكاكاو مع داك الخليط باش نحصلوا على عجينه الشوكولا. هنا كما كتشوفوا عندي المول ديال السيليكون غنديرو في اللاطه، وغادي نبقى ندير لي كيسات بحال هكا باش غادي نبدا نعمر. وانا في هاد الوقيته راه مشى على الفران على اعلى درجه كيسخن، باش ملي نبغي نرمي ندخل لاطه يعني كنقصوا على 175 درجه، وكتكون شاعله من الفوق ومن التحت على المروحه. المهم وها نتوما كما كتشوفوا دابا رانا غاده كنكمل في دوك الكيسات كاملين كنديرهم. تقدروا ديروا القويعطات نورمال، كل واحد انا هادو متوفرين عندي درت انا هادو. المهم كما كتشوفوا هنا كملتهم. هنا غادي ناخذ واحد البوش غادي ندير فيه هذيك العجينه ديالتي باش كتسهل عليا نعمر دوك القويعطات وما نعمرهمش ما يتجلخوش لي داك القويعطات. البوش تيجي فاصل في الخدمه وكيسهل عليك المأموريه، ما كتبقايش مضاربه بالعاشقه بشويه بشويه بشويه. انتما كما كتشوفوا وكتلقاي كتحكمي فيه ماشي بحال كما قلت لكم المعلقه. المهم انا كنعمر هنا شويه بشويه بحال هكا
المهم كتخليو القياس فين غادا تنفخ باش ملي تكون كطيب وتنفخ لينا ما تسيحش لينا على القاعد ولا تخرج لينا من هذا تعمر لنا المول وداكشي، ما كيجيش فيها منظر زوين. المهم كما كتشوفوا انا كنستمر على هادو. انا غادي ندير ستة ناتور وستة بالشوكولا. المهم هاد المقادير اللي عطيتكم كيخرجوا 12 هكذا كبار، ماشي زعما صغيورين ولا هذا، يعني بركه تبارك الله، راه فيهم الخير والبركه. المهم كنستمر بحال هكا حتى كنكمل هذاك العجينه ديالتي. انا هنا راه كنحلف في البوش. المهم اختي كما بانت لك قولي هي هذيك وصافي، راه عارفه حنا العيالات ضروري تبقاي تحلفي في البوش واخا تبقى لك غير قطره. المهم كما كتشوفي هنا غادي نعاود نعمر عاوتاني هنا بالشوكولا. هنايا اللي بغى يدير لي بيبيت شوكولا يديرها في هذه المرحله. انايا لا، انا غادي تشوفوني اشنو غادي نعمرها في الوسط، اشنو غادي ندير ليها، غادي ندير لها ديك المفاجاه. المهم هنا هادو ديال الشوكولا ما كنعمرهمش بحال الاولانيين، كنعمر غير القياس. وانا غادا مستمره بحال هكا حتى كنكملهم عاوتاني 6. هذا غنوريكم شنو غادي ندير فيهم في الوسط. انا غادا معكم بشوي بشوي، واخا راه ضربني البرد ولكن مع الشرح راه خاصني ضروري نبقى نشرح، واخا نكون مريضه ولا نكون صحيحه. المهم فيا الهضره بزاف، ولكن اختي ماشي مشكله، ما تديوش عليا، ما تديوش عليا، خليوني نهضر. المهم انا هنا كملتها لاباغي ديال الشوكولا، كملتها. هنايا ها هما المفاجاه اللي قلت لكم. هنايا عندي جوز الهند او الكوك. هنايا انا خلطته بالحليب نيسي، تقدري تخلطيه بالياغورت بهذا. المهم كتحصلي على كويرات، هذوك الكويرات كديريهم هنايا الوسط في هذيك في الكيسيت ديال الشوكولا، في الكيك ديال الشوكولا غادي ديريهم الوسط، باش ملي غتعمري عليهم الشوكولا عاوتاني بهذيك العجينه اللي باقا لينا غنعمروا عليها. المهم كما كتشوفوا انا كنعمر هنا حيت بقى غير شويه، كنعمر غير بسباتيل، يعني غير بشويه، ما تيخش بزاف بحال هذا. المهم وكتكايسي باش ما يعمروش لك لا جناب لا والو. علاش سباتيل كتجيك فاصل باش الا بانت لك ديك الكويره باقا باينه كتحاولي تدرجيها شويه، كتحاولي تدرجيها شويه وانتي غاده حتى كتستمري تتكملي كامله هذيك لاباغي ديالتك اللي خليتي. من بعد كتاخدي، انا هنايا غادي نزينها بالشوكولا بيبيت دوك الحبيبات اللي المهم الديكوراسيون كديكوري باللي عندك، باللي متوفر عندك تقدري ما ديكوريهمش ماشي مشكل، المهم غير اللي متوفر عندك كديري. المهم انا غادي نزينها بهذوك الحبيبات ديال الشوكولا من الفوق، هذه ديال الشوكولا، والناتي غادي نزوقها برقائق اللوز ايفيلي او اموند ايفيلي، كل واحد وكي كيسميه. المهم كما كتشوفوا انا غادا مستمره على هذه النتيجه بحال هكا حتى كنكمل هذيك العجين ديالي داك الخليط. ملي غنكملو بحال هكا هانتوما غتشوفوا وديك لاباري وشحال فيها تاع البركه. هانتوما كما كتشوفوا هما لو بيبيت شوكولا غادي نزوقهم من الفوق، وانا مستمره غاده بشويه بشويه بحال هكا باش نحاول نوزع الشوكولا يجي فيها كامله. انا غاده على هذه النتيجه. المهم واخا تتكون شويه تماره وتبقى شويه زوق دير هذا، ولكن ملي كتشوفي النتيجه اللي كتحصلي على النتيجه اللي كترضيك والنتيجه اللي كتحمر لك الوجه واللي كديريها وما كتحشمكش، يعني كتقولي ماشي مشكل. هنا كما كتشوفوا هنا كنزين برقائق اللوز ايفيلي او اموند ايفيلي هنايا، وانا غادا مستمره. وكما قلت لكم في هذه اللحظه راه الفران راه كيسخن على اعلى درجه. انا راه 250 عندي كنسخن فيه على اعلى درجه. هنا ملي غنبغي ندخلها غادي نقص الفران على 175. كما قلت لكم انا نمشي على الفوق والتحت ومخدم المروحه وكندير لاطه كنديرها الوسط، كنديرها الوسط. هذيك الحراره ملي تكون مجهده ملي كتدخلي كيعطي داك لوشوك باش كيجيونا هذوك لي موفين مشقين من الوجه ديالهم. المهم كما كتشوفوا انا كملتهم على هذا الشكل.
انا ندخلهم الفران ونرجع معاكم. وهذا هو الشكل النهائي ديالي. واش كيستاهلوا تضربي عليهم تماره وتجربيهم؟ ايوا ها انت اختي شوفي كي كيخرجوا، الله يعطيني الصحه. ها قولي لي واش نهضر ولا نسكت؟ ها انت شوفي بعويناتك وقولي لي شنو بان ليك. ها انت انا نبقى مزكيه لك الكاميرا تشوفي. هانتوما هنايا انا غادي نحيدهم نديرهم في الطبيسيل. انا غادي تشوفوا غنقسمها قدامكم باش تشوفوا هذاك هذيك ديال الشوكولا، هذاك الشوكولات، هذاك جوز الهند كي كيجي. انا راه عرفتي راه باقا سخونه باقا طيبه. هانتي شتي كي كيجي. تقدي ديري الشوكولا ديال الدهن، تقدي الناتشو ديري فيهم الكونفيتور، كل واحد وكي كيدير ليهم. المهم انا هذه غير كفكره وريتها لك، والكماله كل واحد على اللي موجود عنده. تقدي ديري انت كيما قلت لك شوكولاته تاع الدهن اي واحد يدير. تقدي تخليهم ناتشو ما ديري فيهم والو. المهم كيبقى لك الاختيار. المهم هادو ديريهم في الكوتي ديريهم جايين عندك ضياف. المهم كيحمروا لك الوجه، يعني هادو ديال تحميرة الوجه وديريهم لوليداتك تفرحيهم بهم. علاش لا؟ هانتوما هنا كما كتشوفوا هنا ما عطانيش التصوير حقه، نخرجهم لكم الجر دابا تشوفهم على حقهم وطريقهم. هانتوما كما كتبان لكم هذاك الخل كيعطيها واحد الطراوه، كيولي هذاك ليموفين خفيف كيتفرست. هانتوما كما كتشوفوا ها هي النتيجه. واش تستاهل ولا لا؟ ايوا ما تنساونيش شجعوني ودعموني باللايكات ديالكم والكومونتيرات ديالكم، وكنتمنى تجربوهم وتردوا عليا وبالصحه والراحه. واللي كتوحم تسمح ليا. ايوا هذا هو جهدي عليكم.